ملك فإمبراطور ثم إله لتابعي. أهم شخصية إثيوبية في القرن العشرين. توسط في حرب الرمال بين المغرب والجزائر، صادق عبد الناصر والسادات، وكرمه عبد الفتاح السيسي، ووقف في وجه موسوليني الإيطالي، الحاكم الذي لقب نفسه بالأسد، الرجل الأعزل الذي مثل بلاده في الأمم المتحدة وحيدا، والإمبراطور الذي انتهى مقتولا في مرحاض ودفن بعد موته ب25 عاما. هيلا سيلاسي من هو؟ وما علاقته بالديانة الرستفارية؟ ولماذا انقلب عليه شعبه ورميت جثته في المرحاض؟ الإمبراطور الشرس. ولد هيلا سيلاسي أو حيلي ثلاثي عام 1892، ويعني اسمه قوة الثالوث. يعرف تاريخيا على أنه أهم شخصية أثيوبية بالقرن العشرين، ومنذ اعتلائه للعرش عام 1930 عايش أحداثا مهمة في تاريخ إثيوبيا، ولم يكن حكمه لها عاديا، فهو آخر أباطرتها بعد حكم استمر 46 عاما. في البداية كان ملكا حين تولى منصبه عام 1928، ثم أعلن نفسه إمبراطورا في عام 1930، وقد انتهى حكمه نهاية مأساوية بعد وقائع مأساوية. تقلب بين إمبراطور وثائر وديكتاتور، فكان أحد أكثر الشخصيات التي أثارت حولها الجدل من بداية حكمه وحتى وفاته. الإمبراطور الثائر. لم يجد الإمبراطور الهدوء أبدا في سنوات حكمه، إذ إنه بعد سنوات قليلة من اعتلائه للعرش بدأ الغزو الإيطالي لإثيوبيا، وافتعل الزعيم الإيطالي موسوليني الذي كان يسيطر آنذاك على الصومال نزاعا حدوديا مع إثيوبيا، ثم شن حملة عسكرية عليها. ليبرز الإمبراطور هنا كرجل أسطوري قرر الدفاع عن بلاده وشعبه، ودخل التاريخ برفضه الانصياع لقوة المستعمر، إذ أشعل ثورة شعبية ضد الإيطاليين، لكنه حين أحس بالعجز هرب إلى بريطانيا، ولكنه لم يستسلم، بل بدأ فيها كفاحه من أجل شعبه ووطنه. ورغم ضعفه إلا أنه استطاع أن يحصل على قرار من عصبة الأمم آنذاك نص بالعبارة الصريحة على أن إيطاليا دولة معتدية، وفرضت عقوبات صريحة عليها، ليصب الإيطاليون غضبهم على إثيوبيا، بل وأعلنوا ضمها إلى مملكتهم. وأصبح للحبشة حاكم عسكري إيطالي هو الماريشال غراتسباني، وكان نموذجا للعسكري الظالم، فقتل ونكل بالمواطنين وهدم الكنائس وأعدم رجال الدين. واستمر الوضع كذلك حتى هزمت إيطاليا في الحرب العالمية الثانية. عراب الوحدة الإفريقية. بعد هزيمة إيطاليا عاد الإمبراطور هيلا سيلاسي فورا إلى وطنه، وقاد ثورة جديدة ضد إيطاليا المهزومة التي تحولت إلى كيان ضعيف وغير مرهوب الجانب. وهكذا أصبح الإمبراطور هيلا سيلاسي يشبه بالزعيم الفرنسي ديغول، حيث استطاع استعادة حكمه وشرع بإجراء إصلاحات اجتماعية واقتصادية وتعليمية بعد فترة صعبة عاشتها إثيوبيا. وعام 1960 وأثناء زيارة الإمبراطور للبرازيل نفذت جماعة انقلابا ضد حكمه، لكن الانقلاب باء بالفشل، لينقلب حال هيلا بعدها ويتحول إلى حاكم ديكتاتور يضرب بيد من حديد. حاكم فذ. لعب هيلا سيلاسي دورا مهما عالميا وإثيوبيا، إذ ساند الدول الغربية في الحرب الباردة، وتدخل لحل خلافات كبيرة في القارة السمراء، أبرزها حرب الرمال بين المغرب والجزائر. وفي عهده استضافت أديس أبابا عددا من القمم الإفريقية. أيضا كان له دور كبير في إقامة التعاون والوحدة الإفريقية. كذلك جمعته بالرئيس المصري الراحل جمال عبد الناصر علاقة وصفت بالمعقدة، فكانت ظاهريا تخلو من أي خلافات، إذ أجرى سيلاسي زيارة رسمية إلى مصر
عام 1963 تلقى فيها تكريما رفيعا، وزار عبد الناصر في بيته والتقى بأسرته، حتى أن رئيس بعثة الشرف المرافقة له كان نائب رئيس الجمهورية شخصيا. أيضا فإن الإمبراطور هيلا سيلاسي كان من الزعماء القلائل الذين منحوا قلادة النيل العظمى، وبعد وفاة عبد الناصر حافظ على علاقات طيبة مع الرئيس أنور السادات. نهاية مأساوية. تزايد الغضب الشعبي من سيلاسي مع بداية الستينيات إثر سياسته القمعية بعد الانقلاب الفاشل، إضافة إلى أن البلاد عاشت مجاعة كبيرة راح إثرها الكثير من الضحايا، إذ قضى نحو 100,000 شخص من إقليم وولو جوعا. في الوقت نفسه كان الإمبراطور هيلا يعيش حياة البذخ، حيث أنفق مبالغ مالية طائلة قدرها البعض بنحو 35 مليون دولار للاحتفال بعيد ميلاده 80، مستفزا بذلك شعبه، خاصة بعد الصور التي تناقلتها وسائل الإعلام آنذاك وهو يقدم أرقى الأطعمة لكلابه بينما كان شعبه يموت جوعا. لتشهد البلاد احتجاجات عارمة خلفت قتلى، وفشل سيلاسي في السيطرة عليها، وتحرك الجيش الأثيوبي ضده وأطاح بالإمبراطور عام 1974 ليستلم الحكم بالبلاد نظام موال للاتحاد السوفيتي، وضع الإمبراطور تحت الإقامة الجبرية، حتى نقلت القناة الرسمية عام 1975 خبر وفاته، ليكون بذلك آخر إمبراطور يحكم إثيوبيا. وعام 1991 وبعد سقوط النظام الموالي للسوفييت، نقلت صحف غربية أن المحققين عثروا على جثة الإمبراطور تحت مرحاض بالقصر. إله الديانة الرستفارية. منذ تتويج الملك الأسود ملكا على إثيوبيا، اعتبر قدومه تحقيقا لنبوءة أطلقها ناشط حقوق السود في جامايكا ماركوس غارفي، والذي قال لأتباعه أنه عندما يتوج ملك أسود بإثيوبيا يصبح يوم الخلاص في متناول يده، فآمن هؤلاء بأن تتويج سيلاسي هو الخلاص. ومن إثيوبيا لجامايكا كان سيلاسي تجسيدا للإله أو جاه أي بديلا للمسيح، وصارت إثيوبيا بالنسبة إليهم أرض الميعاد. وعندما زار هيلا سيلاسي جامايكا عام 1966 لم يحاول معارضة هذه الحركة، بل وقف وألقى التحية على الآلاف من أتباعه الذين كانوا يتحرقون شوقا لنظرة من إلههم، وكانت ضمنهم ريتا مارلي زوجة مغني الريغي بوب مارلي أبرز أتباع هذه الديانة آنذاك، وقد سمى هؤلاء ديانتهم الرستفارية نسبة إلى اسم هيلا الأصلي راستافاري. وبعد تلك الزيارة ب3 سنوات شجع الإمبراطور أتباع الديانة على الانتقال إلى إثيوبيا، حيث منحهم أرضا تجمعوا عليها، ووصل عدد القادمين إلى 300 شخص. ويؤمن الرستفاريون بأن إلههم هيلا ما زال حيا، وأن الإنسان الأبيض أدنى من الأسود، وبأن إثيوبيا هي الجنة وجامايكا هي الجحيم. كذلك يؤمنون بأن السود سيحكمون العالم في المستقبل، كما يعتنون بنظافتهم الشخصية، وأغلبهم لا يقصون شعورهم ولحاهم إذ يعتبرونها رمزا للقوة، ويستخدمون في جلساتهم موسيقى يطلق عليها نيبانكي، أما رمزهم فهو الأسد الذي شبه إلههم نفسه به. بعد أن عثر على رفات الإمبراطور أسفل أحد مراحض القصر، احتفظت به كنيسة باتا مريم، وبعد مرور 25 عاما أقيمت له جنازة على الطراز الإمبراطوري بأديس أبابا، ليدفن في كاتدرائية الثالوث المقدس بحضور آلاف المشيعين. وعام 2019 رفع الستار عن تمثال لسيلاسي خارج مقر الاتحاد الإفريقي بأديس أبابا بمشاركة الرئيس المصري الحالي عبد الفتاح السيسي وقادة إفريقيا، اعترافا بدور هيلا في تأسيس منظمة الوحدة الإفريقية التي تحولت لاحقا إلى الاتحاد الإفريقي الحالي.